قال له في عيد الزواج. انزل زاير زوار لنصر رحم الله والديكم زارات حامل النسوان موجوده. هذول زوار، هذا سمك زوار. خش تعال. خش ركز. هذول عالي، هذول هم، هذا سمك زوار. هذول تعال. سلم الملائكة يا هلا بهالشايبة المباركة مالك سلم الملائكة. يلا وين اخوي؟ تفضل غادي تفضل رحم الله والديكم. يلا حسن بسرعه.